صباح الخير ومساء الخير، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وبصحة جيدة. المهم هذا الفيديو هذا كيف ما غتكونوا شفتوا في ال miniature، كيف ما شفتوا في العنوان، اليوم vlog. اليوم الحد اصلا ما كاين ما يدار، غادي نمشيو نقلبوا على راسنا هنا في المانيا، نشوفوا شي حاجة نديروها، شي activité شي. مع العلم انني دابا من نهار الخميس وانا جالس، عندي شهادة طبية حتى الثلاث ان شاء الله. كنت مريض شوية بالحلاقم، مع راه كاين دابا واحد الجو راه البرد البرد البرد، واخا كتبان لكم الشمس وكذا، ولكن راه كاين البرد السما. دابا ودنيا كيضروني بالبرد، غتكون دابا شي 7 درجات تقريبا هكا ولا 6، ولكن انا خوتي البرد ما كنقدرش عليه. المهم كيف ما قلت لكم الفيديو غادي نبدا من هنا، من المحطة ديال القطار. كيف ما كتشوفوا كنتسنى ال train يجي، ما بقى ليه والو غيجي. وصراحة كنفكر، واحد العقل كيقول لي ما عندي بيكالا هنا، كيف ما كتشوفوا ها هي. واحد العقل كيقول لي قفل انا خليها هنا، واحد العقل كيقول لي ديها معاك. المشكلة ديتها معايا خصني نخلص عليها، هذا هو المشكل. صراحة ما عرفتش. تيجي ال train ونشوف الا كان خاوي غنديها معايا، كان عامر ما نديهاش، غنخليها غير هنا حتى واحد ما يقيسها. المهم نمشيو دابا لواحد المدينة قريبه حدايا فيها داكشي ديال، صراحة ما عرفتش شنو نسمي لكم بالعربية، ولكن فيها الالعاب، داكشي ديال الالعاب ديال الناس اللي بعقلهم، فهمتي، دوك الطوموبيلات اللي كيجريو بزاف. ها هو ال train جا كيف ما كتشوفوا. بلا ما نطول عليكم فيديو ونتلاحوا في ال train. ال train جا، ركبت فيه على غفلة، كيف ما كتشوفوا ال train خاوي. جبت معايا البيكالا، ها هي شاده بلاصتها. ها هي وال train راه خاوي، شاد الكورسه بوحدي. Nächste Station Zuzenhausen. Zuzenhausen. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. نتمنى الفيديو هذا يعجبكم، وما تنساوش like لهذا الفيديو هذا، واللي مازال ما تابونا يتابونا في la chaîne. وشنو غادي نقول لكم، بالنسبة لي عنده شي فكرة ديال شي فيديو بغاني نطبقها هنا في المانيا، اي حاجة يخلي لي في les commentaires شنو باغي. الحاجة اللي عجبتني راه غادي نطبقها ونديرها على شكل فيديو، وبقاو مع الفيديو. Bald weiter in die Abstellung. Bitte steigen Sie jetzt aus. لقد وصلنا. After a short stop, this train will continue on to the storage sidings. Please leave the train now. Okay. I leave the train now. البرد البرد البرد. غادي نمشيو دابا المصعد، ما عندي بيكالا. ها هو جاي. نمشيو لواحد مدينة أخرى. ناري حطيت 3 دقايق. فانا نولي نجري بحالهم. حطيت 3 دقايق. نوضو من التروجي اللي عليها. سلام بيك على خفيفة. شحال ديال عباد الله كيتسنى. واش المهم دابا يلا خرجت من المحطة ديال ال train. اش كتعرفوا واحد البرد كاين، راه واحد البرد، واحد البرد ما يمكنش، وحق الرب ما يمكن هاد البرد اللي كاين. انا صراحة فاش كيكون البرد كيضروني ودنيا، ما عرفتش علاش. خصني ضروري نسد ودنيا بالقطن ولا بشي حاجة ولا ندير casque، لكن ما كنحملش ال casque. كنقصد زعما ال casque ديال المزيكا ماشي casque ديال الموتور. دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير دابا هادي هنا على حساب بيكالا اللي ديال الكاميرا، غنلصقها هنا، ها هي كتركب فيها الكاميرا، نلصقها في ال casque وغادي نتوكل على الله نمشيو لواحد البلاصة زوينة. كيف ما كتشوفوا دابا ما عرفتش كتبان لكم ولا ما كتبانش. المهم هي دابا ركبات في كاسكيطه، ومن بعد غادي نركب كاميرا هنا. اول حاجة هي غادي نكونيكتي التليفون مع الكاميرا باش نشوف داكشي اللي كنصور، حيت فاش غادي نركب كاميرا هنا ما غاديش يبقى نعرف شنو كنصور، نكون غير كنصور على الله وصافي. هي ندخلوا لهنا، من بعد غادي نكونيكتيو كاميرا جوينغ. المهم هذا هو ال programme كيف ما كتشوفوا، ها هي راه خدامه كتكونيكتا. صراحة كاين واحد البرد بزاف ما كنقدرش عليه انا الصراحة. كما كتشوفوا دابا غادي نحيد الكاميرا من الكاميرا ديالها. شنو غادي ندير؟ غادي نركبها في ال casque، في كاسكيطه الجهة الاخرى. ها هي دابا كيبان ليا داكشي اللي كنصور. اجي نتي لهنا، خصنا نطفيوك ال charge خاوي ولا بقى يشعل ماشي مشكل. دابا خصها تقلب للجهة الاخرى. علاش كتصور بالمقلوب؟ دابا خصني ندير بحال هكا باش يبان لي داكشي كنصور. المهم ودابا غادي نتحركوا. ما عرفت كاع شنو البلاصة جيت لهنا. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي Google Maps، غادي نكتب Messeplatz، Neue Messeplatz genau. غنديرو حنا بالرجل كيو، يعني دابا غنمشي نيشان تن stop وغادي ندور على اليمين. Achtung! Guck mal hier. Hast du gesehen? Aber normalerweise, sie muss nur entschuldigen. Quatsch. Einbahnstraße راه عندي الحق نمشي فيه. يلا وفهمت سطا هاد الجو. هيا دابا الشمس خرجت والشتا كتصب ودابا راه خرجت الشمس. سخونة والله حتى سخونة، ولكن هاني اش هدير، هذه هي الالمان. صافي دابا عرفت انا فين كاين، بلا ما نحتاج GPS، عرفت راسي فين كاين. المهم احنا وصلنا للبلاصه المعلومة. غادي نحاولوا نبارطاجيو معاكم ولو شوية داكشي اللي قدرنا عليه. دابا لقيت واحد كيبيع الحوايج، داكشي المدرح ديالهم. دابا بحال هادي ايه مدرحه دايرة 59 ديال الاورو. 3 XL. وهادي ديال القمر كتميزي 2 ديال الاورو، كتميزي 2 ديال الاورو، كتقمر واش تربح هذا ولا ما تربحوش، اولا هذا اولا هذا. Потом это будет один коин. Nee, ohne Pommes. Aber nicht übel und نوريك واحد البلان، لقيت كيخرب الضحك. هذا اللي كنت عليه، ديك المقولة ديال اش داك عندهم. تخيل دابا شي واحد ما يكونش داير حزام الامان يتلاوح لفرنسا. فرنسا.